بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم يا دكاتره. معكم الدكتور محمد كامل، استاذ مساعد العلاج الطبيعي بجامعه القاهره، ولايسنس فيزيكال ثيرابيست بالمملكه المتحده وكذلك الولايات المتحده الامريكيه. احنا عارفين طبعا امتحانات لايسنس او ترخيص مزاوله المهنه اصبح شيء الزامي بعد انتهاء فتره الامتياز عندنا في مصر. كذلك ان في عدد كبير من الزملاء والزميلات بسبب الماركت الحالي للشغل اصبح بيفكر جديا في موضوع السفر خارج ممارسه المهنه، وده برضه هيستلزم معانا يعني ان احنا لازم نجتاز امتحانات ترخيص مزاوله المهنه. وبالتالي احنا بنحاول نحل عدد من الاسئله في البرانشز المختلفه الخاصه بالامتحان، وبنتدرب على هذه الاسئله مع بعض. مش كده بس، هو حتى لو احنا عايزين يعني زي ما في زملاء وزميلات بيبعتوا لي، وخصوصا من الطلبه يعني بيبعتوا لي بيقولوا لي ازاي نحسن مستوانا العلمي، كلام من كده. فاذا ان شاء الله اتمنى ان دي حاجه تكون مفيده. فالنهارده عندنا سؤال في الكارديو بالمونري، والحقيقه الكارديو بالمونري من البرانشز يعني المهمه واللي اكتسبت اهميه اكتر في السنوات الاخيره نظرا لزياده عدد الاسئله الخاصه بها في امتحانات مزاوله المهنه. ولا يخفى عليكم زي ما اتكلمت في محاضره سابقه ان في تغييرات في امتحانات مزاوله المهنه او ترخيص مزاوله المهنه في الولايات المتحده الامريكيه القادمه من يناير 2024، وانها سيكون هناك زياده في اسئله الكارديو بالمونري. طيب نشوف سؤال النهارده بيقول ايه. A physical therapist is working with a 55-year-old patient with congestive heart failure. At baseline, the patient's vitals are as follows: the heart rate 70 per minute, blood pressure 125 over 85 millimeter mercury, respiration rate 19 breath per minute. في crackles سمعتها بالسماعه auscultated في الليفت lower lobe only. As part of the treatment plan, the patient is riding a stationary bike at an intensity of 4 minutes. Which of the following signs or symptoms, if observed during the activity, would most warrant termination of the exercise? طيب بالبلدي كده نقول السؤال مع بعضينا. عيان عنده 55 سنة، عنده فشل في عضلة القلب congestive heart failure. تمام. ات بيز لاين يعني قبل ما يبدا الاكسرسايز او يعمل اي شيء، جيت قايس له فيتال ساينز، ودي حاجه اساسيه احنا بنقيسها طبعا بنهتم بيها قبل الاكسرسايز during الاكسرسايز اند افتر اكسرسايز. فلقيت الهارت ريت 70 بير مينت، يا ترى ده طبيعي ولا مش طبيعي؟ ده طبيعي. طيب البلاد بريشر 125 على 85 سيستوليك على الدايستوليك، حلو برضه مش مشكله. الريسبيريشن ريت 19، جميل مفيش مشكله. طيب ولكن في كراكلز، معناه ان في سكريشنز اوسكالتيتد فين؟ في الليفت لور لوب اونلي. تمام. طيب جزء من خطه العلاج بتاع العيان ده ان هو هيعمل تمرينات على عجله ثابته ستيشن بايك بانتنستي معينه اللي هي الفور مينتس. ماشي. طيب يا ترى ديورنج ما هو بيعمل اكسرسايز، اثناء ما بيعمل التمرين والاكسرسايز ده، يا ترى ايه الحاجه اللي لو حصلت لازم اوقف هذا التمرين واوقف هذا الاكسرسايز؟ لو جيت عملت اوسكالتيشن ولقيت ان في كراكلز في الليفت لور والميدل لوبس، يا ترى دي حاجه. تمام. يا ترى البلاد بريشر لو وصل 145 على 85 اوقف اكسرسايز؟ يا ترى لو لقيت الاكسجين ساتوريشن 91% 91% اوقف ولا لا؟ يا ترى لو لقيت الريسبيراتوري ريت وصل 26 بريس بير مينت؟ انا اعتقد ان اخطرهم على الاطلاق هي الاجابه رقم واحد، ان انا لو لقيت ان جيت اعمل اوسكالتيشن ولقيت ان الكراكلز مساحتها بتزيد في الرئه. تمام. ما كانت يعني في الليفت لور لوب اونلي، توصل كمان للايه، للميدل لوب على الليفت سايد، فدي اعتقد كده يعني فعلا هذه هي الاجابه. فبنقول increased pulmonary crackles are a sign of exercise intolerance. البيشنت مش قادر يكمل and warrants termination، يعني بيتوجب عليا ان انا اوقف هذا الاكسرسايز and the modification of exercise. The other answers are within normal range during activity. ما انا متوقع ان السيستول هيزيد والدايستول هيزيد، الريسبيراتوري ريت هيزيد، الاوكسجين ساتوريشن ده مش مخيف قوي 91% ده، فبالتالي هذه
هي الايه؟ الاجابه. تمام. فهنا لو انا عارف النورمال اقدر احدد الابنورمال اللي عندي، واقدر اشوف لو في حصل تغييرات اثناء الاكسرسايز او الاكتيفيتي، يا ترى دي حاجه خطيره، لان في بعض الساينز اند سيمتومز لازم ستوب اكسرسايز. ماشي. طيب لو حد عايز يشترك في كورس البريباريشن اللايسنس المكثف اللي هو بيبقى 3 شهور 3 ليالي في الاسبوع، حد واثنين واربع 10 مساء بتوقيت مصر، بيبقى اونلاين على زوم، يبعت لي على الواتس رساله، او للناس اللي هي اوريدي بدات تمشي في اجراءات تقديم لدرجه الدي بي تي من جامعه مونتانا الامريكيه، اللي هي اونلاين طبعا ستادينج، اللي هي مخفضه بنسبه 50% 50% المصريين والسودانيين والاردنيين والفلسطينيين، يتواصل معايا او يبعت لي رساله على رقم الواتس ده 0020 115 988 2370 او 0020 102 77 43 702. التقي بكم في سؤال جديد ان شاء الله، واتمنى ان المعلومه القصيره النهارده تكون مفيده للكل. شكرا جزيلا.